فيديو رقم 26 في التاكسي. مرحبا، أهلين. لو سمحت، لو سمحت. معك سرافة، معك سرافة. نعم، تفضل. نعم، تفضل. لوين رايح؟ لوين رايح؟ بدي أروح على. Then mention the place you wanna go to. بدي أروح على. وين ساكن؟ Or we can ask وين بتسكن؟ وين ساكن or وين بتسكن. Both of them have the same meaning. أنا ساكن في. Then mention the place you live in. روح على اليمين. روح على اليمين. روح على الشمال. روح على الشمال. روح روح دغري. روح دغري. Remember, this is informal Arabic. عندك لو سمحت. عندك لو سمحت. Or we say هون لو سمحت. هون لو سمحت. هون means here. كم الحساب؟ كم الحساب؟ دينارين. دينارين. شكراً، مع السلامة. شكراً، مع السلامة.